السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد ديالي. اليوم ان شاء الله جيت نقدم معكم شوربه ديال فواكه البحر والشعريه الصينيه والشامبينيون. يلا دوزوا معايا دابا نوريكم المقادير وطريقه التحضير. في المقادير غادي نحتاج فواكه البحر. انا بالنسبه هنايا درت 150 غرام، الشعريه درت 100 غرام، الشامبينيون 100 غرام. بالنسبه للعطريه كنحتاج غير الابزار نص معلقه صغيره، كنور بالنسبه الى عندكم مكعب ديري نص مكعب، طريف الزبده، معلقه كبيره ديال المعدنوس، والملحه حسب الذوق، وزيت الزيتون، واحد المعلقه كبيره ديال زيت الزيتون. بالنسبه لطريقه التحضير غادي ناخذ طنجره كبيره ولا كسرونه كبيره بحال هكا، غنلوح فيها داك الطريف ديال الزبده وغنديه فوق البوطه باش يذوب ليا. هيا من بعد ما دابت غنلوح عليها معلقه ديال زيت الزيتون، حيت هاد السوب كتجي غير فيها غير النجيمات، ما كتجيش مزيته، فيها غير الشكل ديالها غير بحال النجيمات من الفوق. وغنلوح فواكه البحر ديالنا، غنزيد عليه الكنور، الابزار، شويش الملحه. غادي نحركهم نخليهم بما يتشحروا ليا. غنزيد عليهم الشامبينيون بعد ما تشحروا. دابا غادي نزيد عليهم داك الشامبينيون، الشامبينيون اللي استعملت نسيت ما قلتها لكمش فريش ماشي المرقد. وغنزيد دابا يطرونس ديال الماء، وبما يطيب ليا هاد الشامبينيون دغيا كيطيب اصلا غادي نلوح الشعريه. دابا هي غلات الشامبينيون طاب، دابا غادي نلوح الشعريه الصينيه. دابا غادي نلوح الشعريه الصينيه وغادي نلوح معاها المعدنوس حتى هو. وغنخليها واحد 5 دقائق انا كنحرك بما طيب الشعريه صافي. وغنطفي عليها ونتلاقى معكم الشكل النهائي ديالها. المهم هذا هو الشكل النهائي ديال الشوربه ديالنا، تجي على هذا الشكل. نتمنى ان شاء الله تعجبكم، نشوفكم فيديو جديد. السلام عليكم.